عن سليم عن حمزة الكوفي من طريق ابن بويان عن إدريس الحداد من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ولتعلموا
خلقنا زوجين لعلكم تذكرون
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم ضالون فتولي عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن